السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكونوا ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله انا كما كتشوفوا غنشارك معكم هذه الغريبه هذه اللي كتجي زوينه ولذيذه في نفس الوقت، ومع كتجي واحد فيها حتى عليك زوينه، غير هي كتصلح بحال هكا غير الناس ديال صحاب الريجيم بحال هكا والناس اللي ما تيبغيوش السكر، حيت هي في المذاق ديالها كتجي شويه مسوسه. فكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. هنا بالنسبه لنا عندي جوج حكاك ديال اولا جوج علب ديال الياغورت، عندي 4 المعالق ديال اللوز، عندي 4 المعالق ديال الكوك محمر، عندي 4 المعالق ديال زريعه الكتان، وعندي 3 ديال المعالق كبار ديال الشوكولاط فيرميسيل، عندي شويه الملحه، عندي 2 معالق كبار ديال السكر يعني سنيده الحمراء، و2 معالق كبار ديال العسل، وعندي 4 المعالق ديال الجنجلان، و4 المعالق ديال الزبيب، وهنايا عندي كاس ديال العنبه ديال الزيت، عندي هنا 4 البيضات، وعندي 2 كيس ديال الخميره، وعندي هنايا كيس ديال الفاني، وهنايا عندي الدقيق يعني ديال القمح اللي بالنخاله ديالو. هنا كنديروا البيض، غنضيف شويه الملحه، نضيف هنا الكيس ديال الفاني. صافي هنا غادي نخلط شويه هنا بهذا بالطراب. هنا غادي نزيد 2 معالق كبار ديال السنيده الحمراء ولا السكر الاشقر ولا الاسمر. هنا غادي نضيف كاس ديال الزيت ديال العنبه، هنا غادي نضيف كاس ديال 2 معالق كبار ديال العسل. هنا راه عندي العسل الحر، هذه راه ماشي العسل ديال السكر باش تعرفوا. حيت انا كما قلت لكم هاد الحلوه هذه لان الناس اللي ما كيبغوش الحلاوه واللي دايرين الريجيم، يعني انا بالنسبه لهنا السكر يعني سنيده الاخرى راه ما درتهاش كاع بالمره، لكن ما كتشوفوا حتى النسبه ديال السنيده الاخرى اللي درتها غير يعني 2 معالق يعني ما قلال، وفي نفس الوقت 2 معالق ديال العسل حتى هي راه كتجي شويه مسوسه في المذاق ديالها. صافي هنا من بعد غادي نضيف هنا 2 معالق يعني 2 علب ديال الياغورت طبيعي بدون سكر. هذه راه كنت سبقت وشاركتها معكم، غير كانت يعني بمقادير شويه يعني ممكن شويه بيناتهم الاختلاف في السكر وحتى في المقادير. غير انا بالنسبه لي هذه كما هذا سميتو هذه كانت جات يعني تحت الطلب هذه الحلوه هذه، هذاك الشيء قلت انا نشاركها معكم، يعني حتى اللي بغاها هكا ما يديرش يعني السكر الاخر فممكن يضيف يعني شويه العسل وشويه ديال يعني سنيده اخرى، ممكن تستغنوا على سنيده اخرى وتكتفيوا بالعسل اولا العكس. هنايا غادي نضيف 4 المعالق كبار ديال الجنجلان، وهنايا غادي نضيف 3 المعالق ديال الشوكولاط الفيرميسيل، وغنضيف هنا 4 المعالق ديال اللوز كونكاسي حمرته غير واحد شويه. صافي هنايا غادي نضيف 4 المعالق ديال الكوك محمر، 4 المعالق ديال زريعه الكتان، و4 المعالق ديال الزبيب كنت رقدته في المزار.
هنا بالنسبه للدقيق فكنضيفو شويه بشويه. هنا غادي نضيف الاول 2 الكيسان. انا غادي نضيف الثالث، وهنا غادي نضيف الرابع، وهذا يعني نضيف الخامس، هنا غادي نضيف الخميره، 2 باكيات ديال الخميره ولا 16 غرام ديال الخميره. وهنا غادي نضيف الكاس يعني السادس. فهنا السادس هذا كنضيفوه غير شويه بشويه. يعني هنا راني كملته. وهنا غادي نضيف واحد شويه عاوتاني من الكاس السابع. هنا غادي تقريبا شي 2 المعالق كبار. هنا كما كتشوفوا 2 معالق كبار. يعني هنا غادي كنخليها واحد 5 دقائق ترتاح واحد شويه، من بعد كنشكلوا كويرات، كندهنوا يدينا بشويه ديال الزيت لانه راه باقا شويه يعني كتلصق واحد شويه. صافي من بعد هنايا كما كتشوفوا فغادي نكملها. صافي هنا من بعد ما كملتها هنا غادي ندير لها التزيين ديالها. غادي نزينها هكا غير باللوز. صافي من بعد غادي ندخلها للفران. هنا بالنسبه لهاد الغريبه هذه راه واخا هكا ما كتجيش فيها ديك يعني دوك هكا ما كتجيش هي مشقوقه بزاف، لانه كما كتعرفوا ما فيهاش السكر، لانه السكر كيعاون حتى هو. هنا كما كتشوفوا كانت هذا هو الشكل ديالها، غير كتجي معلكه من الداخل وكتجي في المذاق مع انها كما كتعرفوا راها يعني تبارك الله عامره بالمكونات. فكنتمنى ان تنال الاعجاب ديالكم. وهنايا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. المهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله.